لحمة التن التونسية، ال plat هذايا محبوب من الناس الكل، واليوم اخترت باش نعملو بصدر الدجاج. نجمو تعملوه بال dinde والا باللحم. خديت صدر نتاع الدجاج، رقدته في الخل قبل ومن بعد قسيته على ثلاثة وفوحت ملح وفلفل اكحل، شوية قارص. هوني حطيت قليه فيها ثوم وفيها زيت وفيها كليل باش نطيبوهم نص طياب، ومن بعد باش نحط ندخلوهم لل four. باش نحضر sauce rosée، خديت كعبتين طماطم حكيتهم، شوية طماطم معجونه، شوية بصل، ملح، فلفل اكحل، شوية تابل وكرويه وفلفل زينه. بعد ما تقليو صبيت عليهم كيما تشوفوا crème liquide، نخليوها تطيب ومن بعد نصبوها في البلاتو، نحطوا الدجاج نتاعنا في الوسط وبعد نتعداو لل farce. عندي عظم râpé، ريكوتا، معدنوس، كبار، فلفل بلعبيد، زيتون اخضر وكحل، fromage carré، fromage râpé، حطيت بيضه، وما ننساوش التون اللي هو ضروري في ال plat نتاعنا. ومن بعد نخلطوهم هكايا مليح، نحط هوني شوية fromage râpé على الدجاج نتاعي، ومن بعد نحط ال farce اللي حضرناها ونحطوا ال four نتاعنا يسخن على 200 degrés. هوني زينت من فوق بشوية عظم مسموط، شوية زيتون اخضر وكحل. ندخلوها من ال four حتى لين يذوب هيك الفروماج نتاعنا ومن بعد نخرجوهم، وهكا يكون ال plat نتاعنا حضر.